سنلتقي في برنامج آخر. والآن هذا حكم عليكم، أنا لا أقول شيئا، وأنا لا أقوم بأي حماية من لغاتهما، أي اللغة الإنجليزية والعربية، ولكن أنا أريد أن أقول بأن اللغة العربية هي تبقى على الأبد لغة القرآن ولغة التشريع الإسلامي ولغة الشخصية الإسلامية ولغة عنصر أساسي من المقومات الأمة الإسلامية. والله رد القائل حيث يقول اجتمعت اللغات في منافسة صباحية، فقالت الإنجليزية عن اللغة العالمية، وقالت الفرنسية عن اللغة الثانية، وقالت الإسبانية عن اللغة الفنية، وقالت الصينية عن اللغة الحربية. ولكن هناك كسر القيل والقال، وكانت عربية كانت باقية على أهله وعلى أهاليه بأن أهلها تنكروا لها، فأي شرف قد تبقى لها. نحن لا نريد أن نقول أن هناك العيب